وبرقوق ومشمش. الله حلو قوي. وايه ده؟ ايه الحاجات الغريبه دي؟ طعمها حلو. الله حلو قوي. ده حل الكوكتيل. الله ماما حبيبتي انا جبت الفاكهه. جبتها بس فؤاد لا. كانت مبسوطه قوي. انا اخش الحمام عشان اجي اكل تاني. مش عارف في ايه، كل ما اجي اجيب حاجه ابويا يقول لي لا ما تجيبهاش ما تجيبهاش. ايه ده؟ ده ايه طبق الفاكهه ده كله؟ ده في موز وبرقوق وتفاح. ايه ده؟ ده اناناس. طبق فاكهه في كل الانواع دي. ده اكيد ده اللي هو القنبله، اللي بتاع العصير. ده مين المحظوظ اللي عاملها؟ مش عارف بتاع مين بس هاخده. انا بحب الحاجات دي قوي. الواحد كان اكل اقعد اكمل بس خلاص. ايه ده؟ راح فين طبق الفاكهه؟ طبق الفاكهه التاني مين خده؟ اكيد الواد فؤاد، مفيش غيره. اتعبت منه الواد ده، على طول واخد حاجتي على طول واخد حاجتي. دي بالونة الواد فؤاد، والله لا فرقة حلو. بس انا كده انبسطت.